السلام عليكم أعزائي الطلبة. كنا شفنا في الفيديو اللي قبل لي كونديسيون تونون à la personne في ستاتيو ديال الكوميرسيال. كاينه لا كاباسيتي كوميرسيال وكاينه لا ديشيونس ميكونش تحكم ديجا عنده لا ديشيونس، وكاينه لانكومباتيبيليتي هادوك لي بروفيسيون اللي هما ممنوعين يزاولوا واحد النشاط تجاري بالموازاة مع العمل ديالهم، الموظفين لي نوتير لي زافوكا القضاة. وشفنا لا كلاسيفيكاسيون دي كوميرسون. دابا عندنا لا سيكسيون 2 لي كونديسيون تونون ا لاكتيفيتي، الشروط اللي خصها توفر في هذاك النشاط باش نحكمو عليه تجاري. باراغراف 1 l'accomplissement d'actes de commerce. On peut faire la distinction entre les différents types d'actes. نقدروا نفرقوا ما بين هاد لي زاكت. عندنا لي زاكت بار ناتور اللي هما بالطبيعه ديالهم تجاريين. Ce sont des actes de commerce même indépendamment de la qualité de leur auteur. هاد لي زاكت بار ناتور اللي هما بالطبيعه ديالهم تجاريين هما كيتسماو دي زاكت دو كوميرس باستقلاليه تامه على داك الشخص اللي دارهم، واش هو تاجر ولا ماشي تاجر. كيتسماو عقود تجاريه واخا هذاك اللي دارهم ماشي تاجر. لاكت دو كوميرس بار ناتور اي كوميرسيال اون ريزون دو سون اوبجي. كاين عاوتاني داك العقد ديال التجاره اللي هو بالطبيعه ديالو تجاري بسبب هذيك لوبجي ديالو، يعني المضمون ديالو. Et l'article 6 du code de commerce énumère les actes par nature qu'on essaie de répartir en 3 catégories. نحاول نقسمهم على 3 ديال الانواع. عندنا les activités liées à l'extraction et à la transformation، اللي كاع داك النشاطات اللي كنقوموا فيهم بالاستخلاص والاستخراج ديال واحد الموارد اللي هما طبيعيه من باطن ديال الارض ولا من البحر، ولا ترانسفورماسيون تحويل ولا تصنيع ديال واحد الحاجه. نبداو بالاكستراكسيون. L'extraction constitue le point de départ dans le processus de la circulation des richesses. هاد الاستخلاص والاستخراج ديال المعادن من جوف الارض كيمثل لنا نقطة البداية في العملية ديال لا سيركولاسيون ديال التحرك ولا ديال لا ريشيس ديال الثروة. لي مين كونسيرن اسونسييلمون لو شاربون، المناجم اللي كيستخرجوا منهم الفحم، لي ميتو المعادن او البترول او الغاز. لي كارير servent à extraire des matériaux de construction. هاد المقالع كيصلحوا باش نجبدوا منهم مواد ديال البناء بحال الحجاره بيير، ارجيل، طين او ماربر الرخام. عندنا كذلك لا ترانسفورماسيون اللي هي التحويل ولا التصنيع. لاكتيفيتي اندستريال او ارتيزانال، هذوك النشاطات الصناعيه او الحرفيه. les activités liées à l'imprimerie et à l'édition، هذوك النشاطات اللي فيهم الطبع الطباعة والنشر. les opérations portant sur les navires et les aéronefs et leurs accessoires، وهذوك النشاطات اللي كيكونوا متعلقين بالسفن او بالطائرات وبداك الشيء اللي كيتعلق بهم. وعندنا من بعد les activités liées à la distribution، بالتوزيع. Cette catégorie est la plus importante dans le monde de négoce. هاد لا كاتيجوري ديال les activités اللي هما liées à la distribution هي المهمة في هاد العالم ديال التداولات. L'achat de meubles corporels ou incorporels en vue de les revendre ou de les louer. كنشريو شي حاجة باش نعاودو نبيعوها ولا باش نكريوها. L'achat d'immeubles en vue de les revendre en l'état ou après transformation. كنشريو واحد البنايات باش نعاودو نبيعوهم يا اما كما كانوا ولا كنزيدو عليهم شي حاجة، كنترانسفورميوهم كنبدلو فيهم شي حاجة.
la location de meubles corporels ou incorporels en vue de leur sous-location ولا كنكريو شي حوايج اللي هما ماديين او غير ماديين باش نعاودو حنا كنكريوهم باش نعاودو نكريوهم. l'exploitation d'entrepôts et de magasins généraux الاستغلال ديال المستودعات والمخازن العامة حتى هما كيدخلو في لاكتيفيتي اللي على ديستريبيسيون. لا فونت aux enchères publiques هذيك البيع بالمزاد العلني. لا فورنيتور ديال دي سيرفيس اي برودوي كنقدمو خدمات و دي برودوي. لا ديستريبيسيون دو التوزيع ديال الماء ديال الكهرباء وديال الغاز حتى هما داخلين في هاد الاكتيفيتي اللي هي لا ديستريبيسيون. كاينين لي زاكتيفيتي لي او سيرفيس لي سيرفيس دو فينانسمون ديال التمويل. كاين لي زوبيراسيون دو بنك لي زوبيراسيون داسيورونس لي زوبيراسيون دو بورس لي زوبيراسيون دي سوسيتي دو فينانسمون العمليات ديال الشركات ديال التمويل. كاين لي سيرفيس سوسيو اي دو ديفيرتيسمون هذوك المصالح الاجتماعيه كنلقاو فيهم لي زورغانيزاسيون لورغانيزاسيون دي سبيكتاكل بوبليك تنظيم الحفلات العامه النقل بوست اي تيليكومونيكاسيون بريد و المواصلات الباتيمون اي طرافو بوبليك البناء والاشغال العامه. وعندنا لي زوبيراسيون دونتربريز كاين فيها لو كورتاج السمساره لا كوميسيون. وعندنا لاجونس كوميرسيال هادو هما لي زوبيراسيون ليي او سيرفيس. وعندنا لي زاكت دابا هادو اللي شفنا اكت بار ناتور هادو لي زاكت بار لا فورم ديالهم كيكونوا كوميرسيال. سو سون دي زاكت كي سون كوميرسيون اللي هما تجاريين اون ريزون دو لور فورم quel que soit l'objet et le but de l'acte et quelle que soit la personne qui les accomplit. كيف ما كان الشخص اللي تم هاد العملية هادي اللي هاد لي زاكت هادو اللي هما بار لا فورم كوميرسيال. Par exemple, عندنا la lettre de change selon l'article 9 du code de commerce. C'est un acte de commerce quelle que soit la personne qui le signe. هاد la lettre de change c'est un acte de commerce كيف ما كان الشخص اللي مسينيه تيرور تيري اكسبتون اندوسور اللي كان تيرور هو اللي كيصاوب لا lettre de change. لو تيري كيكون هو اللي غادي يخلص هذيك لا lettre de change وكيخصو باش يخلص كي اكسبتي ولاندوسور هو اللي كيخلص شي واحد اخر بهاد لا lettre de change وكي اندوسيها ليه كيكتب خلصو هاد السيد وكيكتب في لو دو ديال هاديك لا lettre de change ديك الساعه اللي كنسميو اندوسور. سيت ديرنيير سو سومي او دروا كوميرسيال. الا كان شي مشكل في هاد لا lettre de change كيخصك تقدم المشكل ديالك لهذاك القانون التجاري اي نوطامون لا كومبيتونس دي تريبيونو دو كوميرس وسبيسيالمون خصك تمشي للمحكمة التجارية. لو بي ا اوردر هذا فيه واحد الاشكال اشنا هو ريبوتي كوميرسيال لورسكيل ريزولت دون ترانزاكسيون كوميرسيال. ما كيتسمى كوميرسيال هاد لاكت حتى كيتكون هذيك العملية اللي تسينا ولا دار على قبلها حتى هي تجارية. اما الا كان هذيك العملية مدنية سيفيل مثلا ما بين جوج الناس اللي هما مدنيين ماشي تجار راه ما كتبقاش عنده داك لا فورم ديال بانه اكت دو كوميرس البيع اوردر. ولكن لا lettre de change بار لا فورم اللي سناها سوا شخص عادي سوا تاجر اللي سناها كتسمى اكت دو كوميرس. وكاين عندنا اخيرا لي سوسيتي كوميرسيال هادو sont déclarés commerciaux à raison de leur forme. بهذاك النظام ديالهم راهم كوميرسيال. كاين عندنا لا سوسيتي اون نون كوليكتيف لا سوسيتي اون كومونديت سامبل لا سوسيتي اون كومونديت بار اكسيون لا سارل والاس ا هادو كوميرسيال بار لا فورم.
باقي لينا هاد لي زاكت بار اكسسوار غادي نشوفوهم ان شاء الله في الفيديو الجاي. كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي دوينا عليه اليوم. كان عندكم شي اسئله طرحوهم عليا لتحت، راه غادي نجاوبكم في لي كومونتير. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.